جريمة من أبشع الجرائم التي ترتكب بحق امرأة سورية داخل الأراضي التركية. الشابة السورية أماني الرحمون من ريف إدلب الجنوبي التي لم تبلغ من العمر 19 عاما قتلت مع جنينها وطفلها الرضيع الذي لم يبلغ من العمر 11 شهرا على يد شابان تركيان بأبشع الطرق والوسائل. ما هي رسالة زوج أماني وأهلها إلى الشعب التركي على وجه الخصوص وإلى الحكومة التركية عموما؟ ما هي تفاصيل تلك الجريمة الشنيعة التي ارتكبت بحق الامرأة وجنينها وطفلها داخل الأراضي التركية؟ كيف ستتعامل الحكومة التركية مع تلك القضية ومع المجرمان اللذان تناوبا على قتل الامرأة وطفلها؟ كل تلك الأسئلة أطرحها على زوج المفقودة والمرحومة أماني الرحمون، خالد الرحمون الذي فقد زوجته وابنه في تلك الجريمة البشعة جدا. السلام عليكم أخي خالد. أول شيء إن شاء الله عمر لكم يا رب، والله يرحمهم ويتقبلهم والله يصبرك. أول شغلة بداية تحكي لي عن الشيء اللي صار معك، كيف صارت الحادثة، كيف قتلوا زوجتك وطفلك، وين أنت كنت موجود بوقت الحادثة، ومن هو القاتل بالأصل؟ القاتل اسمه بيرون، كنيته ما بعرفها. القاتل الثاني اسمه جمال بوي. أنا شفتهم، خلف جسمه من هون مزرق. خلف طفلك الرضيع؟ ايه، ولسانه هيك عليه تراب، وشه من هون هيك مشوه. ومرتي أماني كماني من هون هيك مشوهة، مضروب رايح كله. ايه، هاي لما شفتهم انت؟ هاي لما شفتهم هوني انا ما عاد اقدر اضبط حالي. كيف ماتوا لي؟ مأخذين على الجبل، لحقون هني كمان، كانوا بدهم يدفنوهم، كانوا عم يدفنوهم. جمال بوي هو عم يدفنون، ما بعرف اذا حدا معه ما معه، ما بعرف بالضبط. كان عم يحفر بدهم يدفنوا، يمكن خلف دافنه وراجعين مطلعينه، بده يهرب مسكوه البوليس. ايه، هوني انا شفتهم، بس سمعت بعض العالم بعضهم عم بيقولوا بعصاي، بعضهم عم بيقولوا بحجر. مضروبين بحجر على راسهم او بعصاي؟ او بعصاي بالضبط ما بعرف. شو اللي برأيك الدوافع اللي خلت هذا اللي بيشتغل معك انه يقتل زوجتك وطفلك؟ ليش قتلهم؟ كيف كانت معاملتك انت وياه قبل الحادثة؟ مو اخ، اكتر من الاخ. انا كنت اقول له انت اخوي الكبير بالشغل. كنت برمضان مرته عاجزة، حرام قول يا ولد، حرام مرته ما بتقدر تمشي، باخذ لهم اكل اكتر ما خلي ببيتي اكل. انا فقير وحالتي كتير تعبانة، يعني هذا الشغل نازل فيه جديد، انا ما صار لي ابو شهرين، شهر ونص فيه. حالتي كتير تعبانة، كان علي ديون كتير وفيتها وما معي مصاري، يعني بس الحمد لله دخيل اسمه الله ما بيقطع. اكتر ما خلي اكل ببيتي اخذ له من كل شيء اكل، عم الاكلي اخذ له صحن. جارك هو؟ جاري بالضبط، الباب على الباب. طيب القضية أخذت كتير صدى، وهي اليوم قضية الشارع التركي كلياته. شفنا كتير تضامن من الشعب التركي معكم، كان في بتشجيع زوجتك وطفلك آلاف مؤلفة من الأتراك والسوريين متضامنين معكم. كان في لافتات عم تقول بدنا نحاسب المجرم. سمعنا كمان بمواقع التواصل الاجتماعي إنه هجموا على المخفر، بدهم ياخذوا المجرمين لحتى يعدموهم. شو رسالتك أنت للشعب التركي اللي تضامن معك على وجه الخصوص، وشو رسالتك للحكومة التركية والرئيس التركي اللي بتحب توجهها حاليا؟ أنا بقول للشعب التركي يعطيكم ألف عافية، وقفت وقفة أخوة، وبتمناكم تموا واقفين معي وقفة أخوة لحصل دم ابني ومرتي وابني اللي لسه ما إجا على الدنيا. بتمنى مثل ما عم بطلب أنا تطلبوا أنتوا، وأنتوا طلبتوا هالطلب وأنا ما كنت بوعي. طلبتوا انه قصاص وانا بدي القصاص، وخليكن اخواتي اطلبوا معي القصاص. هيك عالم ما بدها غير القصاص، لانه هدول بيتبرى منهم الاسلام، مجرمين. طيب رسالتك للحكومة التركية والرئيس التركي؟ الحكومة التركية كتير ساعدوا معي، كتير لدرجة يداروني من كبيرهم لصغيرهم، ويبكوا معي من اكبر ضابط لاصغر ضابط. وبوجه لكل شيء ضباط ومسؤولين حكوا معي ووزراء، الله يجزيكم الخير، وبتمناكم توقفوا معي
لحتى دم ابني ومرتي وابني عبده ما يروح هدر. بتمناكم ما تروحوا دم ابني ودم أولادي هدر ودم مرتي هدر. بتمناكم ويا رجل طيب أردوغان، أنت مسلم ما بتقبل يتم ببلدك هيك مجرمين، لأنه الجريمة اللي عملوها جريمة بحق كل المسلمين، مو بحق مسلم واحد، مو بحقي أنا أو بحق أبو مرتي أو بحق عيلتي، ارتكبوها بحق كل المسلمين، لأنه المسلمين ما بيعملوا هيك. أنت بتطالب بإعدامهم؟ طالب بقصاصهم، لأنه حرام يعيشوا هدول إذا بيعيشوا بده يضروا كتير غيري، ما بده يضروني بس إلي أنا، ضروني وأخذوا شمعة قلبي وأخذوا حياتي. كيف ممكن تكمل حياتك بعد ما فقدت طفلك وبعد ما فقدت زوجتك؟ رح ترجع على تركيا ولا حتضل هون؟ كيف ممكن تكمل عيشتك؟ أنا بتمنى الشهادة بأقرب وقت لروح لحدهم، لأنه أنا من دونهم ما فيني بعيش. هني حياتي وهني ضوء عيوني وهني كل شيء، ودخيل اسمك يا الله. وظلموني هالمجرمين القتالين القتلة. ولد لسه ما طبق السنين، عمره 11 شهر قتلوه. طيب شو ذنبه؟ هالطاهرة شو ذنبها؟ الله هيك شرف يقول جزاه الله شيء يوم هيك اذا طلعت صوب ابو حسين بمره واحده. اي على راسي الله يحييك على راسي. هنا ايضا منذ قليل اتى الوفد التركي من الحكومه التركيه من اسطنبول الى سوريا، الى بلده او الى اهل المفقوده اماني الرحمون. هنا الاستاذ جهاد سيحدثني اكثر عن تفاصيل هذه الحادثه، ما الذي حصل وما هي البوادر التي ستقدمها الحكومه التركيه لاهل المفقوده ولزوجها خالد الرحمون. السلام عليكم استاذ جهاد. وعليكم السلام ورحمة الله. أولا بنشكر كثير حضوركم لتعزية أهالي المفقود أماني الرحمون، لأهلها لزوجها. هي بادرة كثير جيدة من الحكومة التركية. بداية سؤالي هو لك، ما هي البوادر التي ستقدمها الحكومة التركية لأهالي المفقودة، وما مصير المجرمين الاثنين الذين قاموا بقتل أماني الرحمون وطفلها الصغير؟ Bu olay olduğu andan itibaren Türk halkı ve Türkiye'li yetkililer, hasreten de olayın gerçekleşmiş olduğu Sakarya ilindeki yetkililer ve halklar tamamen ailenin yanında yer aldı. Olayı lanetlediler, telin ettiler. Hala da o şekilde davranmaya devam ediyorlar. Bu olayı gerçekleştiren iki katil olaydan kurtulabilmek için merhum Emani'nin, kızımızın eşiyle aralarında husumet olduğunu, şahsi husumetleri olduğunu iddia ederek bu olayda alacakları cezayı düşürmek istiyorlar. Ama bunun böyle olmadığını hem iş yerindeki çalışan arkadaşları ve patronları hem de komşuları aralarında hiçbir şekilde bir sürtüşme, husumet olmadığını, ihtilaf olmadığını söylediler. Bu şunu gösteriyor. Bu kişiler tamamen vahşi duygularla ve ırkçı, faşist düşüncelerle bu fiili gerçekleştirdiler. Bu yüzden cezaları Türkiye'de çok daha ağır olacak inşallah. Biz de Türkiye'deki davayı sonuna kadar devam edeceğiz. Bugün buraya hem aileye taziyelerimizi iletmek hem de şimdiye kadar hukuki olarak süreç nereye gitti, nereden geldi bunu anlatmak ve bundan sonra da süreç nereye gider, yargılamada neler olur bunları anlatmak üzere geldik. Bunları da anlattık kendilerine. Biz bu olayın her iki halk arasında, Suriyeliler ve Türkiyeler arasında bir problem olmayacağını, çünkü bu iki toplumun 100 yıl önce aynı sınırlar içerisinde yaşayan toplumlar olduğunu biliyoruz. Aramıza çekilen sınırların tamamen yapmacık sınırlar olduğunu da biliyoruz. Bizim bu iki toplum arasında dil haricinde herhangi bir farklılık yok. Günlük yaşantımız neredeyse aynı. Bu yüzden bu son olaylar, bu birileri tarafından yönlendirilmeye çalışılan fitne ve düşmanlıklar inşallah en kısa zamanda bertaraf edilecek. Tekrar eskisi gibi biz bu topraklarda birlikte yaşamaya devam edeceğiz. Teşekkür ederim.